يقول يزعلوني واقول ما اصالحهم. اي والله. ومن هالساعة لازم ابتعد منهم. ضروري. مو زعلان؟ ادري ايش بيه اذكرهم، مو بس هاي، كل ساعة ارد اخابرهم. يبو. ويجي باكر ولما نوقف بصفهم يبتسمون وما اعتب واسامحهم. مشكلة الابتسامة نقطة ضعف. مو اي ابتسامة، تقول غضيت النظر. غضيت النظر، سامحت، عديت، احبها وشي طبيعة اتنازل لها. الله. غضيت النظر، سامحت، عديت، احبها وشي طبيعة اتنازل لها. كانت صعبة، نجمه سهلة تنشاف، بس يا ايد تقدر توصل لها. اوف، كانت صعبة. نجمه سهلة تنشاف، بس يا ايد تقدر توصل لها. فرس برية، مو ما ترضى تنقاد، ما ترضى بشر يتقرب لها. اوي، فرس. غضيت النظر، سامحت، عديت، احبها وشي طبيعة تنازل لها. اي طبعا. كانت صعبة، نجمه سهلة تنشاف، بس يا ايد تقدر توصل لها. فرس برية، مو ما ترضى تنقاد، ما ترضى بشر يتقرب لها. اوف. واحاول وافشلش ما بين لها. تحبها. وردت اترك وصوت بداخلي يصيح الرايد شغله لازم يتعب لها. اي بالله صحيح. اضغط على روحك، اترك النوم، القمره تريد واحد يسهر لها. اضغط على روحك، اترك النوم. اي والله. القمره تريد واحد يسهر لها، وصارت من بعد ذيك المعاناة. ايه اوف، بردت قلبنا. صارت من بعد ذيك المعاناة وحياتي الظلمة دخلت شمعة لها. الله. عشقتها وقمت احس عايش لجلها، بحيث منذكر ابتسمت لي بالليل شكو شغله تزعل نضحك لها. وقمت اقتنع كل شي برد الاعصاب. ايه. اذا مو يقرب لها تابع لها. الله. علاجي منكتئب لو احس مخنوق اطلع صوره الها تباوع لها. انيالها انيالها. علاجي منكتئب لو احس مخنوق اطلع صوره الها تباوع لها، وحتى عجبها قمت اتهيأ لها. من تقول لي الاثنين اشاوف وياك تلقى من السبت متحضر لها. الله الله. وحتى عجبها، حتى عجبها قمت اتهيأ لها. من تقول لي الاثنين اشاوف وياك تلقى من السبت متحضر لها، وعودك تنتظرني وصل لو لا ايش ما نتواعد انا اوصل قبلها. يما على هيك حب. ايش ما نتواعد انا اوصل قبلها. انا انسان تغريني التفاصيل. يا محلى التفاصيل. انا انسان تغريني التفاصيل، تذوبني بحيث اتودد لها. تعرف يا طريقة تهيج الشوق، من نزعل تدز صورة حجلها. اوي. أنا إنسان تغريني التفاصيل، تذوبني بحيث أتودد لها. تعرف يا طريقة تهيج الشوق، من نزعل تدز صورة حجلها. ايه. ونقطة ضعفي من دمعاتها تطيح. ليش تبكي؟ ومن عرفتها قامت نقطة ضعفي من دمعاتها تطيح، ومن عرفتها قامت تستغلها. تحاول تبكي كل ما أنوي العتاب واسكت حتى لا يخرب كحلها. الله. تحاول؟ نقطة ضعفي من دمعاتها تطيح، ومن عرفتها قامت تستغلها. تحاول تبكي كل ما أنوي العتاب واسكت حتى لا يخرب كحلها. إيه. وبدينا والقناعة تكشف الأيام. زين. شوية شوية قام يبين لها. زين. نقلها هذا حبة ما تسوي. تتدلل. والشغلة تغثني تركض لها. من سامح غير تفهم رايد نعيش. لا هي تحسب نضعف لها. من عفت الكرامة غير عشاق مو معناتها تريد ارضخ لها. وفلسفتي تعرفها، الشغلة اللي تطيح عود اخذها، لا ما باوع لها. ايش دعوة عليك قوي. فلسفتي تعرفها، الشغلة اللي تطيح عود اخذها، لا ما باوع لها. ذن المفترض من البدايات، الما تعجبني ما جاملها قلها. سولف لي بصدمتي الخلت الروح ما عندها ثقة لو تحلف لها. من شفت اللي يحب من قلبه غلطان، ومن شفت الوفا يجرحون اهلها، صاير قلبي كل ما يلتقي بناس ما عندها وفا يتبارك لها. صاير قلبي كل ما يلتقي بناس ما عندها وفا يتبارك لها. من اعتذرت لي وانا رفضت مجبور، ومو طبعي طلب ما انفذ لها. ما يسوى العذر حتى اقتنع بيه، ولا قد الغلط حتى اغفر لها. يا مطيح غصن من شجرة التوت، شظن باعتذارك يرجع لها؟ انسد باب الامل من هسه قلها. والحب وداعتك انسد باب الامل من هسه قلها. والتوجعني عجبك اصبر لها. اعترف مشكلتي هاي الفترة الفراق، بس حسبة وقت. اعترف مشكلتي هاي الفترة الفراق، بس حسبة وقت واتعود لها. سلامتك. وصح لسانك وفرحتني وبتشيتني ليش؟ شكرا لك. فتقول عدت بالرغم ذبلة خضاري. اوف. عدت بالرغم ذبلة خضاري، بالرغم ذبلة خضاري وكل شي خربت مو بس سماري. لا يا الله. المنها تعلمت كل ما ردت شي ابعد القلب عن لحظة قراري. كفو. ترى ما إلها داعي احترق الانسان ما يطفيني يتدفع على ناري. راجع مثل الاول اضحك هواي. اي بالله. وقلب ما بي بشر صاير شعاري ومهمل صاير وما افكر بشي. مثلهم. انا ايش حصلت من شنت دار؟ كل شي ما حصلنا. دخل البيت، ها موجود، ها راح، نام، تغطى، ضل شاغل افكاري. جائز انشغل؟ لا. مشغول يومين؟ مستحيل. هذا السوالف اسباب انهياري. اي بالله. اقرر انسى، لكن من يجي الليل الحنين يصير اكبر من قراري. هي هاي المشكلة. اكره الليل يجبرنا اذكرك بيه. اوف. وادعي من الله ما يخلص نهاري. مو بيدي، مو بيدي اغار واشتعل نار، وعندك هالتصرف مو حضاري. فهمني الحضاري شنو يسوي وانا قدامي يحون بثماري، قدامي اشوف الما مضحين. مو بيدي اغار واشتعل نار. حقك. وعندك هالتصرف مو حضاري. فهمني الحضاري شنو يسوي وانا قدامي يحون بثماري، قدامي اشوف الما مضحين، الما سهروا. اي والله على الحاضر اخذوهم. قدامي اشوف الما مضحين، الما سهروا، يركبون بقطاري. وتجي شو السالفة مكبر الموضوع ولا كأنك سبب شرع الدماري. اوف. ابدي منين؟ من موضوع الاهمال، من مشغول، من تجهل اخباري. لو من كنت اقول لك انا مكسور، لو من بيدك تزيد انكساري. اوي قلبي. صح تحملت، صح تحملت، بس تالي مليت لان قدامي ظل يذبل خضاري. انت صفحة شققت وانتهى الموضوع، وظل ذكراك عايش على الطواري. حتى الطواري ما نريدها. الصار وراح بالمستقبل يصير مو صوتك ترى، سوء اختياري. تقول خايف من الجاي احسه، وخوفي الاكثر خاف تعبك. الله. كل شيء قام بسرعة يمشي، البارحة عاجبني بس اليوم احبك. اوي. ويوم عن يوم الشعور يزيد بيا، ومن يسألونك بقعدة ياهو فدوة يروح لك أشر علي. الله. اي. وليش هذا القلق كله وانت تعرف بي يريدك؟ ايش ما يبعدني الهوى تالي ترد لك، انا طيارة ورق والخيط بيدك. عجيب. وليش من نوقف قبالك لا اودي ولا اجيب؟ حب. وقبل لا تسألني احكي لك البية بالمريض الوجع يبقى لما يضم على الطبيب. اي بالله. ومن يسألوني شحبك شحبك ما اعرف واقضيها سكتة. أوه. انا لو اكتب بدمي ايش قد احبك هم لحس بيه ما وصفته. هو يسألوني من هو الوطن مالك وانا اخاف من الحسد ما اقول لهم انت. اوه على الخوف. من يسألوني شحبك ما اعرف واقضيها سكتة. انا لو اكتب بدمي ايش قد احبك هم لحس بيه ما وصفته. هو يسألوني من هو الوطن مالك وانا اخاف من الحسد ما اقول لهم انت. الله. وشرد اقول لك عن قميصي اللابسه باخر لقاء اللي كنت ما تدري ولزمته. ايه. باد من قد ما حضنته. اويلي يابا. ولا يظل بالك على الفنجان مالك. زين. انا اخذته. ليش؟ وهسه بي اشرب قهوتي ومن اخلص منه بسته. الله. وتذكر المنديل اللي تعطر بوجهك؟ زين. اللي خلصت منه وشمرته؟ انا شلته وحرز من الخوف اخذته. حلو. والقلم الملامس ايدك. ايه. حرق قلبي. ليش؟ كافي تسأل تو بيدي وين صار؟ خاف طايح الا قل لك غرت من عنده وكسرته. يبو على الغيرة. وهي جت من صالحي، هي جت من صالحي العنقود عالي الجاي قوة يا ملفته. الله. هي جت من صالحي العنقود عالي الجاي قوة يا ملفته. اي بالله. وش ما اسوي لخاطرك مردودة لي مثل اللي دار بسمعته. اي بالله. وهو مو كل شي الحكي يقدر يوصفه. اي والله. من التصرف تقدر تقدر محبتك. واحنا متفقين، احنا متفقين اذا تزعل ارضيك بدمعتي، وانا من نزعل ترضيني بضحكتك. الله على الحب العظيم. وهو مو كل شيء الحكي يقدر يوصفه، من التصرف تقدر تقدر محبتك. احنا متفقين اذا تزعل ارضيك بدمعتي، وانا من نزعل ترضيني بضحكتك. اوي. ولا تكلف روحك تنادي علي. زين. انت بس انوي اجيك. أوه. تدري ما تحلالي اي ساعة شفتها، انا احب الساعة اللي معرفتني بيك. الله. ورغم شده عصبيتي ايش قد لك تاثير بي، والقريبين اللي علي واضحة عندهم الحالة، من يشوفوني سهل واضحك واغني، واحد يشاور الثاني بينه جايته رسالة. بينه جايته رسالة. صح. شوفني من احنا سويه. شلون واحد راضي امه مبين الراحة علي. الله. شوفني من احنا سويه، شلون واحد راضي امه مبين الراحة علي. اي والله. ومن يسالونك على الزعله الاخيرة مو حلو يعرفون ذنبك الطبية. لا يا الله. مو حلو يعرفون ذنبك الطبية. الطبية. قبل لا تدخل حياتي غافي عدي المشاعر وبضحكتك فززتهم. والله صحيح. قبل لا تدخل حياتي غافي عدي المشاعر. اي والله. وبضحكتك فززتهم. زين. انا ميلادي الحقيقي يوم شفتك، والايام اللي قبل جيتك ما عدتهن. لا. الخسارات اللي عشتهن والفشل ودموع عيني وكسر قلبي وكل طعم خذلان ضقته، وكل طعم خذلان ضقته. الله دزك مو عوض عن وحده منهن، انت كلهن. الله عليك، صح لسانك ابو الاكبر.